السلام عليكم خاوتي، j'espère que vous allez bien، j'espère que جوزتو نهار شباب ان شاء الله. Bon، البارح سقسيتكم على هذوك الناس اللي يجوا هكا، يجوا لكم الديور يسقسوكم، اي يجوا الديور باش يجيبوا les produits يبيعوهم، هكذا شغل باش يديروا publicité لروحهم وكاع، يجوا للديور يطقطقوا، يجيبوا les produits تاعهم، يبريزونتيوهم لكم وكاع ويبيعوهم لكم. Donc c'est vrai que عبالي بلي كاع تعرفوا بلي كاينين الناس دخلوا ليهم هذوما وسرقوهم، وكاين اللي دخلوا ليهم وداروا فيهم العجب. ماشي كاع، mais كاينين هاد les cas صراو وكاينين وكاع نعرفوهم. وكاينين اللي جو زعما على اساس جمعيات خيريه، ولا كاينين اللي جو على اساس كيما ديك النهار كانوا يجوا على اساس هما مبعوثين من خط احمر، هذاك البرنامج تاع خط احمر اللي كانوا يديروه في شروق. من بعد فاقوا لهم ولا ما يديروش عليهم، c'est bon. Mais احنا البارح في الدار صارت لنا عفسه، هي عفسه ماشي كبيرة زعما تتخيلوها عفسه صارت لنا عفسه كبيرة ولا جاو دخلوا سرقوا ولا، mais bon، قلت لكم ماشي عفسه كبيرة جاو زعما سرقونا ولا زعما جاو كش ما داروا لنا ولا، mais دوك نحكي لكم وشوفوا، surtout هادو الناس اللي يتبعوا les marques وكاع، دوك نحكي لكم وشوفوا. Bon، جات وحده امراة، حليت لها انا الباب، قالت لي voilà، قالت لي احنا جايين من ارديس، قالت لي نبيعوا les produits، قالت لي est-ce que كاينه une femme هنا في الدار باش تجي تشوف les produits، parce que les produits هذوكا غير تاع les femmes. قلت لها oui، كانت يما هنايا. قلت لها voilà، قلت لها دوك تخرج لك. خرجت لها يما، بدات هذيك، انا رحت على حسب شحال قالت لي يما، قالت لي بدات voilà تبريزونتي لي وكاع. بريزونتيت لها واحد lisseur normalement، ها هو هذا. بريزونتيت لها واحد اللي درت لكم كيما ال youtubeurs ولا هكا. Bon، قلت لكم بريزونتيت لها واحد هذا lisseur وكاع، قالت لها بلي voilà حنا نبيعو lisseur، قالت لها هذا lisseur شباب وما على باليش، وتاع الماء المقطر وتاع البخار ما على باليش، كانت تخرط عليهم مانيش عارف. هي صح كاينين منهم هاد الصوالح، سقسيت ما قالت على بالي بلي كاينه منهم. Bon، قلت لكم يما فراتها معاها. Bon، يما دخلتها للدار، قالت لها تحبي نسيلك في شعرك وشوفي ال résultat تاع هاد lisseur ولا والله ما على بالي est-ce que lisseur هذا ولا ما باليش، l'essentiel هاد العفسة هذه. قالت لها يما voilà، دخلتها يما للدار، جربت لها في شعرها وكاع، عجبتها ال résultat يما. وهذيك المرة قاعدة غير تقول لها هذه من la marque براون، هذه من la marque براون. ملي دخلت هي la marque براون، انا قاعد في البيت الاخرى نسمع la marque براون، la marque براون، la marque براون. كي راحت المراة جيت سقسيت يما، قلت لها واش شريتي la marque براون؟ شغل باينة بلي شريت عفسه من la marque براون. قالت لي ايه، قالت لي تعرف la marque براون؟ قالت لي انا شريت lisseur عليهم وكاع، قالت لي قالوا لي بلي lisseur شباب. هي شرا المراة، قالت هذيك اللي جات، قالت لها بلي هذا lisseur يسوى 500 الف، حنا نبيعوا لك 500 الف، mais لو كان تجي لينا الارديس نبيعوا لك 800 الف. يسمى قالت لها حنا شغل كي نخرجوا للديور نديرو publicité نقصوا في les prix. وانا هذه ما دخلتليش في راسي، انا ما دخلتليش في راسي، ما على باليش est-ce que صح ولا لا، لا، mais ما دخلتليش في راسي. قلت لكم ما دخلتليش في راسي هذه العفسة تاع في ارديس يبيعوه 800 mille وهنا يجي يبيعوه لك 500 mille، ما جاتش في راسي، parce que هما اللي شقاو لينا وزدوا نقصوا لك في ال prix وكاع، ما جاتش، انا ما دخلتليش في راسي، ما على باليش est-ce que صح ولا لا، لا، ما على باليش. L'essentiel انا قلت لي ما قلت له وري لي هاد lisseur، وراتو لي direct. شفت la marque، دوك نوري لكم la marque. شفت la marque باللي باينه، شوفوا la boîte جاية normale، mais la marque وين كاتبين براون شغل باينة بلي ماشي ماركة تاع صح، باينة بلي شغل ملصقينها من الفوق. كاين واحد la machine، واحد la presse هكا تلصق هاد les marques من الفوق. انا كنت نخدم هذه، كنت نخدمها، على بالي بلي كاين واحد la machine تلصق هذه الماركة هذه براون، هذه راكم تشوفوا فيها، كاين واحد la machine تلصقها. En plus انا نحيت لها واحد النيلون كان فوقها هكذا، كان غير فوق la marque برك، ماشي boîte complète. من هذيك عرفتها، قلت لها يما راهم كذبوا عليك، قلت لها direct راهم كذبوا عليك، وهذه ماشي la marque براون، هذه كذبوها. وزدت اكدت لها كي دخلت جوجل. Bon خاوتي، انا قلت كيما قلت لكم direct شفت la marque هنايا، كاين واحد النيلون غير هنا فوق la marque، كان فوقها نيلون، وهذاك النيلون تخدموا la presse باش تلصق هاد la marque. وشوفوا كيفاش تلصق هاد la marque، شوف شوفوا شوفوا اللصقه قدامها، كنتم تشوفوا فيها. انا يما قالت لي ما تنحيش هاد la marque، لو كان راني نحيتها، تنحى facilement هكا بفرك برك تنحيها normal. Donc يكذبوا على الناس، يكذبوا على الناس، يقولوا لهم بلي حنا من la marque براون وما على باليش. وشوفوا لو كان تشوفوا في lisseur، ها هو lisseur، ها هو هذا lisseur اللي ما باليش هذا وشنو هذا، ما فيهش كاع la marque براون، ماهوش كاتبين كاع la marque. تسمى la marque براون معروفة شغل عالميا معروفه، تكتب في la boîte باللي هي la marque براون وما تكتبش في lisseur باللي la marque براون، شغل هادي impossible. هادي تروح ما باليش لمن تروح، ما تدخلوش في راسو. Après دخلت لجوجل، انا كتبت هاد ال référence هادي. هاد la référence لقيتها هنا في الاخر في la boîte تاعو كتبتها. Donc قلت لكم درت هذيك la référence تاع اللي لقيتها في la boîte هذه، درتها في جوجل وشفت la boîte originale، خرجت لي هاد la boîte هذه اللي خرجت لي بلا la marque براون، هذه اللي راكم تشوفوا فيها. دوك déjà دوك ندير لكم capture نوريها لكم من جوجل direct، من واحد ال site يبيعوها، وفي هذاك ال site تسوى 200 mille بدراهمنا، هي دايرينها بالريال السعودي normalement، ما باليش انا كي شفتها وبعد قلبتها الدينار تاعنا خرجت لي بلي تسوى 200 mille. هذا ما كان يتسمى. هادو الناس اللي راهم يجوا راهم يكذبوا على الناس، يكذبوا شغل كذبه باينة باينه. انا دوكا كي شفتها direct وقت لها، يما ما فاقت لهاش، ويما تبع les marques هذوما وتحب تشري هذوك شغل marque براون وتحب غير ماركة شابه وكاع، mais في هذه يحشوها لها كاع، يحشوها لنا. mais ما شغل جاية باسم ارديس، ما على باليش est-ce que صح ارديس بعثوهم ولا لا لا. Donc انا درت لكم la story هذه باش نقول لكم بلي ما تزيدوش ديروا على هذوما اللي يجوا يبيعوا عند البيبان، يدقدقوا لكم ويقولوا لكم احنا مبعوثين. Donc انا كي درت هاد la story ما على باليش est-ce que صح ارديس بعثوهم، parce que جاب لي ربي انا ما راحش يديروا des bêtises هكذا تاع جياحه، mais والله ما على بالي. درت لكم la story هذه باش تردوا بالكم منهم، هذا ما كان. و c'est vrai que انا كي درت لكم la story البارح سقسيت لكم قلت لكم واش تعرفوا عليهم، انا قلت بالك راح تقولوا لي بلي تعرفوا عليهم كيما نعرف عليهم انايا. mais واحدة قالت لي دخلوا لعمتي وسرقوها، واحدة قالت لي je sais pas واش داروا، سرقوا دراري صغار. كل واحد عنده histoire عليهم، وهادو كاع نعرفوهم. تما اي واحد غريب يجي لك يدقدق في الباب، soit هادو اللي يبيعوا ولا ماشي ولا طلاب ولا ما باليش انايا، باينة بلي فيهم ال louche. Mais احنا ما نجمعوهمش كاع باش ما يقولكش هذا راه يجمع هادو اللي يبيعوا مساكن، باش ما نقطعولهمش رزقهم ولا. L'essentiel خاوتي انا حبيت juste نوصيكم برك ونقول لكم بلي ما تزيدوش ديروا عليهم، بلي هاد les marques ما كاش منهم كاع، هذا ما كان، ما تزيدوش ديروا عليهم. و voilà story جات طويلة بزاف، على باليش est-ce que راح شفتوها راح تشوفوها كاع ولا لا لا. L'essentiel انا حبيت juste نوصيكم، راكم تعرفوا خوكم يحب يوصيكم، هذا ما كان. يعطيكم الصحة والسلام عليكم، I love you.